يسعد لي أوقاتكم يا حبايبي، إن شاء الله يا رب تكونوا بألف خير. أهلا وسهلا فيكم وأهلا وسهلا بكل المتابعين الجداد يلي انضموا للقناة. نورتوا وشرفتوا من أي بلد كنتوا عم تتابعوني فيه. 100 أهلا وسهلا فيكم. إن شاء الله بهذا الفيديو رح نعمل كتير شغلات مع بعض، وكالعادة ببلش يومي بكاسة نسكافيه. هون عم فرجيكم الجو عن جد. هلأ هالشهرين هدول أصعب شهرين بالسنة، كتير الحرارة فيه مرتفعة. ويلا يا حبايبي، قبل ما نبلش نشوف شو بدنا نعمل بهذا الفيديو، بدي اياكم تروحوا تشتركوا بالقناة اذا ما كنتوا مشتركين، تتأكدوا انه زر الجرس مفعلينه وتحطوا لي لايك على هذا الفيديو. ويلا خلونا نبدأ يومنا مع بعض. وهلا دخلت للمطبخ بسرعة، تأخرت عليهم بالغداء لأنه من بعد ما شربت النسكافيه نظفت البيت وكان عندي شوية شغل، فدخلت بسرعة للمطبخ. قلت لأشرب، لأعمل لي شي شغلة أشربها وأنا عم اشتغل بالغداء. عندي هدول مجموعة الأعشاب عن جد كتير طيبين ومفيدين يعني للجسم بنفس الوقت. وفيه شغلة حلوة إنه بيحطوا حكمة على هاي الورقة تبع الكيس الأعشاب. كتير بحب هدول الحكم يلي بيطلعوا، بجمعهم كلهم عندي وبصير بقراهم. كتير يعني فكرتهم حلوة. وبما اني متأخرة عليهم بالغداء فقلت لازم اعمل هيك شغلة تكون سريعة سهلة. وبناء على طلب اولادي يلي لهم فترة عم ينقوا بدهم معكرونة بالبشاميل، كتير بحبوها، فقلت اليوم انسب يوم. يعني اكلة كتير سهلة وبسيطة، صحي طالع جلي كتير، بس يعني كتحضير هي سهلة. فعندي هاي المعكرونة وعندي كمان هاي خلطة البشاميل جاهزة. أكيد فيكن تعملوا خلطة البشاميل على إيدكن، وعلى إيدكن أطيب بكتير من هاي اللي بتجي جاهزة. نصيحة يعني إنه اللي بنعملها على الإيد أطيب من خلطة البشاميل يلي بتجي جاهزة. بس أنا كان عندي هاي الكرتونة قلت لازم استخدمها يعني، فاستخدمتها. وهلأ رح فرجيكم كيف طريقة تحضير معكرونة البشاميل على طريقتي طبعا، وكل واحد له طريقته. وهلأ هون بلشت أول شي بسلق المعكرونة. حطيت مي والمعكرونة برش عليها رشة ملح، بحط عليها كمان شوية زيت وبخليها تستوي على نار هادية. وهلأ لحتى تستوي عندي المعكرونة رح أترم البصلة لصوص اللحمة والبندورة يلي بدنا نعمله. طبعا بتحبوا تترموها ناعمة، بتحبوا تترموها خشنة، هذا ذوق شخصي يعني بيرجع لإلكم. وهلأ رح نبلش بالصوص البندورة واللحمة. حطيت المقلاية على النار، حطيت شوية زيت أو سمنة مثل ما بتحبوا يعني. وهلأ بضيف البصل وبقلبهم لحتى يدبل عندي البصل. هلأ بعد ما يدبل عندي البصل بدي اضيف فوق اللحمة. كمان مقدار اللحمة كمان اختياري، فيكن تقللوه فيكن كتروه حسب انتو شو بتحبوا. هلأ رح اقلبهم مع بعض. وهلأ قبل ما تستوي عندي اللحمة رح اعمل شي تاني. رح ابشر هلأ الجبنة. عندي هاي الجبنة معنا يعني جايبتها مو مبشورة، فهلأ رح ابشرها معكم. هلأ اكيد انتو طبعا كمان فيكم تجيبوها مبشورة يعني بتكون اسهل. صراحة يعني كتير وجعتني ايدي وانا عم ببشر فيها، خاصة يعني انا قلت لكم من قبل انه اعصاب ايدي كتير بيوجعوني، فهذا الجهد هيك بالايدين كتير بتعبني بصراحة. يعني ما خلصت بشرة للجبنة الا كانوا ايدي يعني عن جد كتير وجعوني. وهلأ الحمد لله خلصت بشر الجبنة وصارت عندي جاهزة. هلأ رح نرجع للحمة مع بعض. حتى اللحمة الحمد لله هلأ استوت عندي. بدي اضيف لها ملح وبدي اضيف لها فلفل وبقلبهم مع بعض شوي. وبدي اضيف لها دبس البندورة، تقريبا معلقتين كبار من دبس البندورة، نقلبهم مع بعض. وبدي احط لهم بحدود الكاسة كبيرة من المي، وبتركه هلأ على الغاز لحتى تتسبك معي، لحتى يعني يتقل معي الخليط. رح اتركه هلأ شوي على الغاز
وبلش بخليط البشاميل. هلأ هذا خليط البشاميل يلي جايبته الجاهز بده لتر من الحليب تقريبا، يعني 4 كاسات كبيرة من الحليب، وبضيف عليه الخليط وبس. يعني هو الخليط بقلبه كل شيء. هلا اذا انتم كنتوا حابين تعملوا خليط البشاميل على ايدكم، ومثل ما قلت لكم على ايدكم اطيب بكتير بيطلع، بتحطوا 7 معالق كبار من الطحين مع الزبدة، بتحمصوا الطحين مع الزبدة. بعدين بتضيفوا بس يتحمص الطحين طبعا بتضيفوا عليه لتر الحليب. هيك بيكون صار جاهز معكم، وبتضلوا بدكم تضلوا تحركوا بهاي الطريقة لحتى ما يكتل عنا. هاي اهم خطوة، بدنا نضل نحرك ما نتركه ابدا مشان ما يكتل عنا لحتى يتقل الخليط. طبعا بنضيف له ملح، بنضيف له فلفل، بنضيف كمان جبنة بقلبه. فيكم يعني تحطوا النكهة يلي بتحبوها. هلا انا هون هذا الجاهز هو منضف له كل شيء، ومع هيك انا رجعت ضفت له رشة ملح، وضفت له رشة فلفل، وحطيت له جبنة، وحطيت له كمان زبدة. وبدي ضل حركه لحتى يتقل عندي الخليط. ما لازم اتركه ابدا مشان ما يكتل معي. وهلأ هون بلش يتقل عندي الخليط مثل ما نكون شايفين، ضل عم حركه. هلا اكيد بالنسبه لتقل الخليط في عالم بتحبه يكون وسط، في عالم بتحبه يكون تقيل كتير. انا عادي يعني لا يكون سميك كتير زياده ولا يكون خفيف، وسط. هلا هون المعكرونه صارت عندي جاهزه، انسلقت صفيتها من المي، وهلا بضيف خليط البشاميل كله فوقها، وبقلب المعكرونه مع خليط البشاميل. واكيد قلت لكم كل مين له طريقه، يعني طريقه المعكرونه بالبشاميل فينا نتفنن فيها مثل ما بنحب، ما في يعني طريقه معينه. وفيكم تضيفوا كمان بدل اللحمه صدر دجاج كمان بيطلع كتير طيب. فيكم تضيفوا الفطر كمان بيطلع طيب. هو يعني ذوق شخصي، كل واحد حسب شو بيحب. وهلأ رح نبدأ بطبقات المعكرونة بالبشاميل. هلأ رح ضيف نص كمية المعكرونة مع خليط البشاميل. هلأ رح زبطهم هيك بهاي الطريقة. وهلأ رح ضيف فوقهم خليط الصوص يلي عملنا، اللحمة ودبس البندورة والبصل. هلأ رح زبطهم هيك بهاي الطريقة. وبدي ارجع اضيف كمية المعكرونة بالبشاميل يلي بقيت، رح ضيف كل الكمية. هلأ رح نعملهم كلهم بمستوى واحد، وهيك تقريبا صارت عندي الصينية جاهزة. باقي علينا بس نحط على الوجه الجبنة يلي بشرناها مع بعض. وهلأ رح اضيف الجبنة يلي بشرناها مع بعض، وهيك بتصير الصينية عنا جاهزة. طبعا كل ما كترنا جبنة يعني كل ما طلعت أطيب. هلأ هيك المعكرونة بالبشاميل صارت عندي جاهزة، بدي ادخلها على الفرن. هلأ بالنسبة للفرن حسب كل فرن بتعرفوا يعني بيختلف عن التاني. هي بس انه مندخلها بس انه تذوب الجبنة، تحمر الطبقة الفوقانية تبع الجبنة، وخلاص بتكون عنا المعكرونة بالبشاميل جاهزة. ويا سلام بس شوفولي على هالمنظر، عن جد شكلها بشهي. هلأ رح ادخلها للفرن. وهلأ بينما ادخلها على الفرن وتصير جاهزة عندي، رح نضيف طبعا شو عملنا كركبة من بعدها. عن جد هي بتطالع جلي طريقة يعني مو طبيعية، لانه شفتوا بنستخدم كتير طناجر وصحون، يعني إلا اكتر من خطوة مشان هيك بتطالع كتير نسبة جلي. ويا سلام شوفوا لي منظر بس هالجليات ما بيغطيت على القلب. شو بدنا نعمل، تعودنا على الجلي يعني. هلأ رح اجليهم كلهم اخلص منهم بينما هي يعني تستوي عندي بالفرن. ما عندي شيء قلت بجليهم وبخلص منهم. هيك على الغدا يعني ما بيطلع الا شوية جليات بسيطة، ما بتعذب يعني ما بيتكوم علي الجلي. هيك احسن انه نجلي كل شيء اول باول مشان ما يتكوم عنا.
لانه عن جد وقت بتكوم عندك الشغل، بتكوم عندك الجلي، بتطلعي هيك ما بتعودي بتعرفي من وين بدك تبلشي، شو بدك تعملي، نفسيتك بتتعب كتير وبتتعبي انتي كمان. لا خلص الافضل انه كل شي نخلصه اول باول مشان ما يتكوم علينا. وهلا انا هون عم اسرع الفيديو، طبعا يعني انا ماني سريعة كل هالقد مثل ما بتشوفوا، لا انا مسرعة الفيديو مشان ما تملوا. واكتبوا لي بالكومنت انتو شو بتحبوا اكتر شي بالفيديوهات يلي انا عم نزلها. وهلا راح اقطش لكم طبعا شوي من الفيديو ما راح افرجيكم كل الجليات يلي جليتهم مشان يعني ما تملوا ومشان ما يطول عليكم الفيديو. هلا بصراحة اكتر شي عم بتعذب فيه بالتصوير اني عم بلبس بكم. طبعا حالبس بكم مشان التصوير يعني، بس عنا يعني درجة الحرارة كتير عالية، كتير شوب، وبتعرفوا الواحد كمان وقت اللي بيشتغل وهيك يعني بيشوب بزيادة. فعن جد كتير كتير عم بتعذب بهاي القصة اني عم البس بكم واشتغل واجلي واطبخ وانا لابسة بكم والدنيا شوب نار. فبتمنى منكم يا حبايبي يعني بعد هالعذاب وهالتعب هذا كله انكم تدعموني، تحطوا لي لايك لهذا الفيديو اذا حبيتوا. واخيرا خلصت الجليات وليفت المجلة، الحمد لله خلصت كل الجليات، صار عندي هيك المطبخ نظيف. وهلأ كمان رح امسح الغاز من بعد ما طبخت عليه، بما انه هلأ ما عم بستخدمه يعني لانه المعكرونة بالبشاميل بالفرن، فقلت لنظف الغاز هيك تنظيفة سريعة يعني ما حنظفه انه ليفه وهيك، لا خلص بس انه مسح بسيط، لانه الغاز وتلييفه يعني بدك تخصصي له وقت كامل. فهلا قلت انه مسحة هيك على الخفيف. صراحة هذا البخاخ من فيري كتير حاببته، بس خلص بتبخي وبتمسحي، كتير كتير مفيد وعملي. وهيك الحمد لله خلصت، صار عندي كل شي جاهز. هلأ رح فرجيكم الجليات، يا سلام في احلى من هالمنظر هاد. هلأ رح اتركهم يصفوا وبعدين بشيلهم برجع كل غراض مكانه. وهي المعكرونة بالبشاميل طلعت من الفرن وصارت عندي جاهزة. شوفوا ما شاء الله على هالمنظر، عن جد طلعت كتير كتير طيبة بتشهي، ولو تشموا الريحة كيف هفت بكل البيت. عن جد بنصحكم انكم تجربوها على طريقتي مثل ما فرجيتكم، كتير كتير تطلع معكم طيبة وسهلة بسيطة ما بدها شي. اذا كان عندكم اي اسئلة بخصوص المعكرونة بالبشاميل او اي سؤال بخصوص الفيديو اكتبوا لي بالكومنت، وانا ان شاء الله رح جاوب على كل الاسئلة وعلى كل الكومنتات يلي عم تجيني. وهلا من بعد الغداء، من بعد ما جليت جليات الغداء قعدت ريح شوي واشرب كاسة شاي. هاي كاسة الشاي بعد الغداء يعني اساسية عنا ما بنقدر من دونها. هلا رح اشربها على رواق وخلص ونشوف شلون بدنا نكفي الفيديو مع بعض وشو رح نعمل مع بعض. وهلا رجعنا دخلنا للمطبخ كالعادة. هون انا سألت زوجي قلت له شو جاي عبالكم اعملكم اليوم، رز بحليب ولا اعملكم ليزي كيك؟ قال لي لا بدنا ليزي كيك، هو كتير كتير بحبها هاي الاكلة الحلو. فقلت خلاص رح اعملكم اياها. وهي اكلة حلو كتير سهلة وبسيطة ما بدها شي يعني فورا بتصير. مثل ما انكم شايفين انا ضفت كاسة كبيرة من الحليب، ضفت عليهن 4 معالق من السكر ومعلقتين كبار من كاكاو الخام. وهلأ ضفت شوي من الشوكولا مشان يعطيها طعمة كتير طيبة. وهلأ رح اضيف كمان عليهن زبدة، تقريبا معلقتين كبار من الزبدة، ورشة فانيليا كمان بيعطيها طعمة كتير طيبة. وهلأ بدي حركهم مع بعض وبعدها بحطهم على الغاز، بضل بحركهم لحتى يدوبوا كلهم مع بعض ويتجانس عندي الخليط ويتقال. هلأ في عالم بتحط لها بيض، بس لا هي ما طيبة بالبيض، بدون بيض أطيب بكتير. هلأ رح ضل حركهم لحتى يدوب عندي الخليط ويتجانس ويتقل معي. هون مثل ما انكم شايفين تقل عندي الخليط وصار عندي جاهز. هلأ بدي ضفي عليه النار وبدي اتركه بس شوي يبرد، مو كتير يعني، بس هيك تطلع منه الهبلة.
وبدنا نضيف عليه هلأ البسكوت السادة. أي نوع بسكوت سادة موجود عندكم، أي نوع بسكويت مو مشكلة. أنا عندي هذا البسكوت كتير طيب، هو في نكهة الموز، نكهة خفيفة يعني، كتير عطت طعمة طيبة. هلأ رح ضيفهم بهالطريقة هاي، كسرهم وضيفهم فوق الخليط شوي شوي بهاي الطريقة. ما بدنا نكسرهم ناعم كتير، بدنا نخليهم خشنين. راح اضيف كل الكمية الموجودة عندي. هلأ بعد ما خلصت كل كمية البسكويت الموجودة عندي راح حركهم مع بعض. هلا قولوا لي انتو هاي الاكله شو بتقولوا لها؟ في عنا بتقلها ليزي كيك، في عنا بتقلها سوكسيه، يعني في إلها اكتر من اسم. هلا هيك بعد ما خلطتهم مع بعض صار عندي الخليط جاهز. ما بدنا نحركهم كمان كتير مع بعض، شوي بس يختلطوا يعني. هلا رح جيب السلوفان القصدير، رح اخد منه شوي وراح احط كمان فوق السلوفان هذا التغليف تبع الاكل الشفاف النايلون يعني. هلا هو مخصص هذا للطعام طبعا، يعني ما بيضر. وهلا راح اضيف خليط الليزي كيك بهاي الطريقة، راح اضيف كل الكمية. وهلا بجمعهم كلهم هيك مع بعض وبدي لفهم مثل السندويشة، يعني كيف عم نلف سندويشة منلفهم. اكيد كمان حبايبي فيكم تحطوهم بقالب ببايركس، يعني فيكم تتفننوا فيها. هي هاي الاكلة حالاتها انه يعني فيكم ضيفوا لها شيء اللي بتحبوه، تتفننوا بتقطيعها، تتفننوا بتقديمها، يعني طبعا هذا ذوق شخصي. هلا انا رح لفها هيك بهاي الطريقة مثل ما عم تشوفوا، مثل كأني عم لف سندويشة. بدي اتأكد ان كلها التفت منيح، وبعد ما لفها بدي احطها بالفريزر. هلا انتو اذا بتعملوها قبل بليلة وتاكلوها يعني تاني يوم تطلع اطيب بكتير. هي اقل شي بدها 3-4 ساعات بالفريزر لحتى تجمد يعني وتتماسك على الاخير، بتكون معنا جاهزة. وهلأ هون بينما تجمد عندي وتجهز عندي يعني الليزي كيك، رح احكي لكم عن المنظفات يلي انا بستخدمها وكتير بحبها بالبيت. عنا اكيد، واللي ما بستغني عنه اللي هو الكلور. كتير بستخدمه للحمامات، للتنظيف، اكيد الكل بيستخدمه. هلا اهم شيء انه ما نستخدمه للجلي، كتير بينصحوا انه ما نستخدمه للجلي. هلا انا باخد شوي منه وبهاي الطريقة بحط بقلب القنينة أو بقلب بخاخ وبضيف عليه شوية مي وبصير بستخدمه. بليف فيه المجلة، بليف فيه مثلا كتير بيلزم إذا كنا مثلا عاملين شي فيه زنخة كمان بنستخدمه. عندي هون كمان هذا المعقم، أي ماركة مو ضروري، هاد ديتول أي ماركة كمان كتير كويس لمسح الأرضيات، لتعقيم الأسطح. باخد كمان منه شوي بحطه بالبخاخ، بضيف عليه شوية مي وبصير بستخدمه للتعقيم. ممتاز عن جد، إذا بتصيري بتستخدميه بيقتل كل الجراثيم، بصيروا الأولاد يعني ما بيمرضوا زيادة، كتير بيقل المرض لأنه بيقتل كل الجراثيم. عندي كمان هذا العفو منكم يعني للحمامات، كمان كتير ممتاز، ريحته بتجنن. وهذا كمان الديتول كمان ما بستغني عنه للحمامات، ممتاز كتير قوي وبيعطي ريحة كتير حلوة، كتير بحبه. وهلأ كمان من جديد عم بستخدم هذا البخاخ من فيري، ممتاز عن جد، كتير حلو. خلص بتبخي منه على الغاز، على الأسطح للمجلة، بتبخي وبتليفيه، كتير حلو، ريحته كتير حلوة بجنن. وهلأ رح احكي لكم كمان عن النفتالين. مين ما بيعرفه؟ اكيد الكل بيعرفه، عن جد انا كتير بحبه، ما بستغني عنه. لشو بستخدمه يا حذركم؟ باخد منه هيك قطعة بحطه بقلب المغسلة يلي بقلب الحمام، وكل ما بحطه هيك يعني القطعة بقلب المغسلة منصير كل ما بنفتح المي وبنغسل بيطالع ريحة كتير حلوة، بيطرد كل الحشرات الموجودة بالحمام. أنا عندي حمامين، بحط بكل حمام وحدة. عن جد بنصحكم بهاي الطريقة، راح تدعولي عليها. كتير مفيد وكتير بيطالع كمان ريحة حلوة.
وهلأ يا حبايبي بعد سيرة المنظفات وهالأمور هاي رجعنا للليزي كيك. هلأ رح طالعها وأقطعها معكم، صارت عندي هون جاهزة. هلأ أنا هون طالعتها بعد تقريبا 4 ساعات بعد ما عملتها. هلأ رح طالعها وأقسمها معكم. وطبعا فيكم يعني ما انه تقسموها كلياتها. هلا انا رح اخذ منها شوي ورجع الباقي على الفريزر. اهم شيء انه نسكرها كتير منيح وهي بالفريزر، وايمت ما حبينا نطالعها ناكل منها، اجى لعنا ضيف فينا نطالعها ما بيصير شيء. بس مثل ما قلت لكم اهم شيء انه نسكرها كتير منيح. وبالنسبة للتزيين مثل ما بتحبوا فيكم تغطسوها كلها بالشوكولا، كتير بتطلع طيبة وبيطلع شكلها حلو. فيكم تغمسوا هدول الدوائر كلهم بجوز الهند. انا هلأ رح رش عليها رشة من الفستق الحلبي، هيك بتكون معي جاهزة. ما شاء الله عن جد طلع منظرها بشهي غير شكل وحتى الطعمة. بنصحكم انكم تجربوها. ولهون يا حبايبي بيكون خلص فيديو لليوم. ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا منه وحبيتوه. ومثل العادة بدي لكم اذا حبيتوه ما تنسوا تحطوا لي لايك للفيديو وتحطوا لي اشتراك للقناة، واذا ما كنتوا فعلين زر الجرس تأكدوا انكم مفعلينه ليوصلكم كل فيديو جديد انا بشوفه انا بنزله. ويلا ان شاء الله يا حبايبي بشوفكم على خير بفيديوهات جديدة.